المهم السلام عليكم، جيسبر كو فوز بيان. المهم هذا هو ثاني فيديو بالنسبه للسيستم نيرفو. غنشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا لي نورو ترانسميتور. غنبداو ان شاء الله بواحد نوسيون دي ريسيبتور. عندنا لي ريسيبتور، عندنا دو تيب دو ريسيبتور. عندنا الميسكارينيك كيتسموا دي ميتابوتروب، وعندنا دي نيكوتينيك كيتسموا دي زيونوتروب. بالنسبه للميسكارينيك سون دي ريسيبتور اللي هما كوبلي على بروتين جي، وبالنسبه للنيكوتينيك سون دي ريسيبتور كي سون كوبلي ا دي كانو. يعني بالنسبه غنبداو ان شاء الله بالنورو ترانسميتور الاول اللي هو الغليطامات. Alors le glutamate est un neurotransmetteur excitateur majeur dans le système nerveux central, utilisé par plus de la moitié des neurones. Alors le glutamate est un neurotransmetteur, l'excitateur le plus excitateur dans le système nerveux central, qui est plus de les neurones. Alors le glutamate est impliqué dans la gestion de l'attention, la régulation des émotions, l'apprentissage et la mémoire, التعلم والذاكرة. Alors غنشوفوا les récepteurs des glutamates. Alors عندنا les récepteurs le récepteur AMPA est couplé à un canal ionique qui provoque l'entrée de sodium dans le neurone postsynaptique. Alors هذا récepteur AMPA هو couplé لواحد الكانال اللي هي canal sodique. وعندنا الريسبتور نامدا est couplé à un canal ionique, ولكن في هذه المره كوبلي يعني كيدير لنا لونطري ديال سي ا 2 بلس في نورون بوست سينابتيك. وعندنا الكينات، وعندنا دي ريسبتور ميتابوتروبيك، وهذا الشيء كامل كيدير لنا لا ديبولاريزاسيون. بغيت نشير لواحد الحاجه، بان لي ريسبتور لي بلي زيتيديي ولي بلي ريبوندي هما لي ريسبتور امبا ولي ريسبتور نامدا. الغليطامات عنده دي ريسبتور اللي هما ميتابوتروبيك ولكن قلال بزاف. الوغ هي علاش كنقولوا بان الغليطامات عنده دي ريسبتور، كنقولوا بان الريسبتور ديال الغليطامات سون دي ريسبتور ايونوتروبيك. الوغ وبغيت نشير حتى واحد الحاجه اخرى، بان الريسبتور نامدا هما لي ريسبتور لي بليزيتيدي. علاش؟ حيت هما كيدخلوا بالنسبه للالزهايمر، كيدخلوا بزاف ديال الامور، يعني بزاف ديال الامراض، بزاف ديال لي فونكسيون اللي كيديرهم اللي كيكونوا كيداروا باغ ليكسيتاسيون. بالنسبه للغليطامات كذا كاين بزاف ديال الامور، حيت هذا الريسبتور هذا غتلقاو بانه لو بليزيتيدي. هذا النمدا هو لو بليزيتيدي في لي زارتيكل. الا قلبتو في جوجل سكولار غتلقاو بزاف على هذا الريسبتور. الوغ بالنسبه فاش كيدير الغليطامات كيدير الفونكسيون ديالو، ضروري خاصو يحيد من الفرونت سينابتيك باش ما تبقاش عندنا واحد السيتوتوكسيسيتي وما يبقاش عندنا واحد ليكسيتاسيون اللي هو ريبيتي، يعني يبقى واحد ليكسيتاسيون ما زاكيش. الوغ هادشي علاش لي سيل غليال كيشدوا الغليطامات كيحولوا الغليطامين باش يرجع نورون بري سينابتيك. الوغ كما قلت في لا فيديو اللي هي قبل، قلت بان لي غليال بان لي زاستروسيت، هادوك لي زاستروسيت كيدخلوا لي زاستروسيت دو تيب 2 كيدخلوا في الغو كابتاج دي نورو ترانسميتور. الوغ هذه هي الحاله اللي كيدخلوا فيها، كيديروا الغو كابتاج ديال الغليطامات باش يحيدوه من الفون سينابتيك، وهكا يرجع الغليطامين ويرجع النورون بري سينابتيك، باش من بعد فاش توقع واحد ليكسيتاسيون ثاني عاود يتليبيرا. الوغ نشوفوا المود داكسيون ديال الغليطامات. الوغ كيكون عندنا ليكسيتاسيون ديال نورون بري سينابتيك، يعني كيجي واحد البوتونسيال داكسيون اللي كيمشي له لون لاكسون بالنسبه للسيليل بري سينابتيك. الوغ كيوصل لي تيرمينازون اكسونال، كيوقع لنا تما ليبيراسيون ديال غليطامات باغ نورون بري سينابتيك. الوغ الغليطامات كيتفيكس على الريسبتور ديالو اللي هما ايونوتروبيك كما قلت، نامدا اي امبا سيغ لو نورون بوست سينابتيك. الوغ كيدير لنا لونطري ديال انا بليس و سي ا 2 بليس على حساب فين تفيكسا. الوغ كيدير لنا واحد ديبولاريزاسيون ديال نورون بوست سينابتيك حيت هو نورو ترانسميتور اكسيتاتور. الوغ غنشوفوا لي مالادي كي سون ليي او غليطامات. الوغ عندنا سيتوتوكسيسيتي بار غليطامات ليبيليبسي. الوغ كيكون عندنا واحد الكونسونطراسيون اكسترا سيلولار دي غليطامات اوغمونتي. كيكون عندنا هادشي اللي كيدير لنا واحد لاكتيفاسيون اكسيسيف دي ريسبتور نامدا اي امبا. كيكون عندنا واحد لوغمونطاسيون دي نيفو انتراسيلولار ديال سي ا 2 بلس. هادشي اللي غيعطينا واحد ديبولاريزاسيون كونتيني اي ان كونترولي دي نورون، وغيعطينا في الاخر واحد ستريس اوكسيداتيف. بغيت نشير لواحد الحاجه بالنسبه لليبيليبسي. الناس اللي كيكون عندهم ليبيليبسي كيكون عندهم واحد المشكل في الكابا، يعني لي ريسبتور يعني النورو ترانسميتور الكابا ولي ريسبتور ديالو كيكونوا قليل بزاف. يعني هكا علاش ما كيوقعش واحد لينيبيسيون ديال داك الديبولاريزاسيون باش ما تبقاش بزاف. هذه اول حاجه. بالنسبه للستريس اوكسيداتيف شنو هو؟ هو لوغمونطاسيون ديال لي راديكو ليبر، يعني
لي زيسبيس رياكتيف دو لوكسيجين، هذيك بلونغلي ار او اس رياكتيف اوكسيجين سبيشيز. هذاك الشيء علاش كيدير لنا هادشي، هو اللي كيدير لنا المشكل ديال لي كريز ايبيليبتيك. ليبيليبسي هو المرض ديال الصرع الا كنتو كتسمعوا. الوغ تقدروا تدخلوا لجوجل سكولار وتقلبوا في لي زارتيكل، غتلقاو بزاف انورميمون ديال لي زارتيكل اللي هما داروا على هاد المرض. هاد المرض ماشي يلاه تكتشف، راه قديم، وبزاف ديال لي زيتيد كما قلت راه داروا عليه باش تفهموا اكثر، حيت انا ما نعرفش احسن من دوك الناس. انا كنحاول غير نسهل لانفورماسيون عليكم، ونحاول نجمع من كل بلاصه باش نحاول نخلي الامور اغريابل وتكون مفهومه. الوغ واحد لوطخ مرضي اللي هو الزهايمر، ما كاينش اللي ما كيعرفوش، اللي هو المرض ديال النسيان. الزهايمر هي مرض كي بروفوك دي تروبل د لا ميموار د لا بونسي اي دي كومبورتمون. الوغ بالنسبه لهذا المرض هذا غتلقاو بان بزاف ديال لي زيتي دارت على الريسبتور اللي هو نمدا، حيت الريسبتور نمدا هو اللي ريسبونسابل في هذا المرض هذا. بالنسبه للزهايمر اللي كنقولوا ليه حنايا بالدارجه الزهايمر، هو المرض الانسان كيولي ينسى بزاف. كتوقع حتى واحد المشكله اخرى، بان هذوك في الدماغ ديالو يعني ما كيبقاوش، كيبداو يبعدوا هذوك النورون على بعضياتهم. كاينين بزاف كيكون هو غالبا كيصيب الناس اللي كيكون عندهم اللي كيكونوا لي بليزاجي. و هادشي اللي نقدر نقول لكم عليه هاد الساعه. الوغ كنتمنى يكون كان الفيديو ساهل وقدرت نوصل لانفورماسيون، يعني قدرت نبسط المعلومه لكم. انا عارف بان الفيديو كان قصير، ولكن حيت ما درناش بزاف، حيت ما درتش بزاف، درت غير الكيطامات. غنحاول ان شاء الله ندير كل فيديو على حساب كل نوع ترانسميتور هكا باش تكون الامور سهله. كنتمنى يكون كان الفيديو بسيط وكانت الامور كما بغيت، وحاولت نوصل لكم لو ماكسيموم دي زانفورماسيون، يعني الماكسيموم اللي قدرت نوصل لكم. على بروشين ان شاء الله باش نشوفوا دي نوع ترانسميتور اخرين. السلام عليكم.